سلام سلام كم يتصنحوا فتوى تخاتلتنا ببزلخم وسلام كخونلكم إن تمنخوا عبنا لهم مدبرنا بتاع مزارع بزلو جنرال حميتي إرتران جبسين نشدان سراويت حجزا خمسة لوا درونا السراوي سدان دما كاب إرترا تبجيسن بتقعتي في السماء خمسة لوا حميتي كزيسلو زعما زدما بحد خيرنا كنرينا كبزون صل دما تصمدو السراوي إرتران تجرين تجميل خمسة لوا حد زوات فيديو لو زعما زون بحد خيرنا كنرينا كبزون صل دما كاب إرترا أقولوا تزبا موقع عزيا كجمريو إن تبالي زر كبزلو زعما زون بحد خيرنا كنرينا كمدما نزيو من كارت بساسلو تحسطات يزلكم مسيلخو كسامو داتا فيديو حابيركم نصنحو الشمو فتوات تخاتاتلتنا قدام فيديونا دما أرقاي دما ببريزدنت سياسة فرقي بحزباو جمبار زمرح هاجر أمسيام أرلو كبل أرقاي حدث زربالو اسكي بزا فيديو دما نجمبر ببريزدنت سياسة فرقي بحزباو جمبار زمرحن هاجر أمسيالو خاب بعداوت إثيوبيا ناس غير والو قصيلو بزعا عالم عتيو بزعا قوام ديو بزعا ديمقراطي ديو بزعا فتح دي خا نايت صغير إرتاوي يخون أفتاو كبير واقع تخافيلوا زمرت هاجر جن شاو استجابرين هلكا زود قطم أو استسنكلو أو هوتهم زحلفو أو زعنا ونبرت كن ممرس حيكال زخانة تقاومي إرتراوي بعلنا أنت خبر قدني لا ديمقراطي حتى خاهلي ماني تقراي عتك علم كأتغلو خسوا له كسنكل له من تقراي لي لك الله هذ تقراي نحنا دحين خوينا بسطهم حدنت تقراك دحين خوينا ماني تفكر له أنا دقاقي ميلي يكوني نصعادو سي كم إساس فلطم يلاني لكاي يكون نصعادا ما كل جزء جانا خمس إلو زخانة ملأخت خسدر كله خدول كله تايدلي يمس خمسة إساس يتقفوا إيه بسرعة حاسين لك الله بسرعة نتفقرك على ميديا خير كتجارك فات هايله أنا بزح الصقري ولا جن مرجع يلوم يغيرات صحيح غيره مرجع يلوم تأثركوا سر غيره مرجع يلين مرجع يو تخكل كعايب سر دك هفات محد كله ما تساوي سفيرهم الله قريب كاينان أوروبان أتيهم الله أمريكا خيرهم الله تقرأي وددها تسنكيلو مويتو تقرأي مسار حناجن موتهم ليز مريس ورو ونصم ناي نقدر تكالح تحدو ونساتهم سلطان تحدو ونساتهم كبز مصال دما وتبا دما أبي مسير ترى أركي محتاتو بدفيت أمريكا أيو كبل وتبا حرز محالفه ملقتلو اسكي سمينين ملس بقداي إيرتران إثيوبيان أمريكا هذا عبا أجندة حيزا حمد الله يتردي إننا ما يبي كومو ترديكم كون تسفا قبر بزحجي كومو كن حسب كلنا منجستي إرتراح قبر يبلون ويجي كسمي يبلون قال زبل السن نقول نقدفه منجستي إرتراح هم منجستي وكيلي الزارب مالت بزعبا إثيوبيان إيرتران زرب وينام نورماليزيشن نممسا سلام نممسا إثيوبيا أخذ قبرات سنحت عندنا إذا مجلس إناي وصاي قداي بوليسي أو وصاي قداي مينستر وص إذا لو صحف تداريهم إثيوبيا بسلامة ومن قدي هناس زخانة زمدنا خجمر كم تدلي بمنجس درجة أوفيسيلاوي بوليسي as a police خوينو وص إلا مالتيو جيتنا بوليسي إنشيتيف إذا مجلس إزوسيوه so بوليسي لنا نزاروها أبوهميو قال تمرات نجارة سيوم قال زبالو أكتيفيستنا يبلسقنا دلاهم كزارو كلهم نعنا تقدسنا جن كم منجستي أبودا إرترا انتاي مرجع اللوت منجستي انتاي مكيارات جبرالو انتاي ناي متكل مرجع جبرالو انتاي ناي سرار حمجلس جبرالو مرأيك قدسوكمي سلذا عابزن ناي بريزنت تزاربنن معرض ما أكد متانس الناس معلتي ناي وصا قداي مينستر ناي وصا بوليسي إنستيت بيت صحفت مالتيو تا من الوقت انترارخي بيابزي علم ساي تسألي أبتيا انتراريهم مازيا هم ندخ سمعوا تسانحكم إذا مجلس وصي دلو بدفيت أمريكا دوص مجلسي ولا نسمع أخو حبريتهم بدفيت أمريكا إرترا أبزي زوبا قرن أفريقيا ناي متأمن باجيج كفتر ندحر كوينو إثيوبيا أبي إرترا زلو مع الرأي كابتي عبر بردس أنا حنا يلو على ونت قداي نيك إيه بحر قداي وصي لكم هذا بيور زهونة صوري بوليسي أبي إرترا زلوكم رئيتو أمتو تباهيلهم يوم إز مجلس إزوت يوم دلو so ناتي رئيتو إنو دلو إساس ناتي رئيتو كويلم برابط أخيبا كوينو وركون أنا ناتي رئيتو خو أمت كله خبزي مستيز غير دلو معواله خريق الله إثيوبيا أبز ساعات زي
ከምዛ ዓይነት ኩነታት ሒዞም ዘምጾም ምክንያት ሓደ ኩነታት ናይ ኢትዮጵያ እዩ ኢትዮጵያ ምንታይ ደረጃ ወዲቃ ኣላ ኢሳያስ ራእያ ኢትዮጵያ እኮ አዲስ አበባ ሒዙ ተሪፉ ሰባይ እዚ ሰይልና ንጉራ ኣነን ፕሮፓጋንዳ ይኹን ዝዛረቦ ኖርማል እንድሕሪኢኻ ኢትዮጵያ አዲስ አበባ ሒዙ ተሪፉ 65% ናይ ኢትዮጵያ መሬት ካብ ቁፅፅር ወፃኢ ኮይኑ እዩ ተን ኦሮሞ ደቡብ ኢትዮጵያ ዘለዋ ምርጫ ክገብረለን የድብለን ዘሎ እንተዘይ ኮይኑ ማለት እዩ ከብዚ ምሳል ድማ ሓደ ሓድሽ ጽምዶ ሰራዊት ህዝብ ተሳተፈሉ ሓንቲ ቪድዮ ዝወጻእ ተላ እስኪ ዛ ቪድዮ እዚኣ ድማ ሪናያ ንመለስ ጽምዶን ሓድነት ጽምዶን ሕውነት ክልቲኡ ህዝብታት ክነብር ብስኒት ኣብ ናይ ትማዝ ዝነበረ ህሞት ጽምዶን ናጽነት ጽምዶን ሓርነት ለዊን ሓደና ፍቕሪና ንሕተት ኣብ መንጎ ክልቴና ዝነበረ ሓጹር ደጊም ተጣሒሱ ሓደና ንመክር ግራትና ክትከልዎ ግራትኩም ክንከሎ بحد خنما قلو شويت نما قلو دكي قلو مخدا دكي أنبسة قلبا أب حنتي معدي أب زحنتي رما زي تحلف يلن حالفي سببا زي نخول يلن حالفي سببا قوقتنا عتنا لحمنا نحلبا إذا صمدو فتحي إذا صمتو حقي أحواز زحواوش ما قل عرقي صلعتي زبهر أبايتا بقبري فتن مدهانيتو نزعشل أبي نابلنا يوهانا ونكو عزوك عنا علتا سكديتات هراي يغد كابل مصال ما جنرال حميد دما إيرتران جمسن ناشدان سراويت حجزا خمسلو درونا سراوي سودان دما كابير ترات باجيسن متقعتي فتسمالي على واكب حميتي كسيسلو بزعبز دما حدز وصا حبريتالو اسكي نفت حبريتا كحلفكم جنرال حميد إيرترا يخصص كم تقاليصو نعار رئيسي مراحل جنرال محمد حمدان داغلوي كحميد إيرتران جمسن نناي سودان سراويت وقنات بطاق يحجزا كم زلوا قاليصو اتعزز حيلتا الرئيسي بمخنيات إيد أراد حابزابو مجلسي داغماين إيرترا مخصاصون درونات سراوي سودان كاب إيرترا يبقسا كم زلوا مجلاسو كفلاتن كله نجبصوان بتمساسال سراوي سودان عم محجاز مخصاصو تحبير الله أمانكو حيلتا سراوي سودان حيلتا الرئيسيفن زكايد زلو معلا بزي ترخبو وقا بسن كمتقطاو هاجرات نابزخف أكوناتات كم سجرة زحبر ناي سودان تريبو مجلستات أب قداي كوينا السودان بقاندو تحمى إمريت مخوانا يتغسو حورات مريت عرب لناي الرئيسيف حايل بمول حايلا كتحجزو مصنحان دحرنا إيران كوناتات نبوتا إمريت تكيا إثيوبيا بقولنا يتحايل بمخوان أبوش إثيوبيا خيترف متقعتات ككايد كتحجزو مصنحاون سبسابات نايت ميديا يقلصو كابل مصال دما إيرترا دما أقلقل سبا موقعزيا كتجمبر مخانا قيلي سالا بزعباز دما حد حبريتا انداوصا زركب زلو اسكي نبت حبريتا كحلفكم أقلقلوت زباو موقعزيا بعينة المتأنة نمسفاح حابز حالفنا ناسنا عامتات عبي وفري كم تخايدة منيستر موقعزيا من راغبيتات انقليصوم وكيل رينا يوناتان عبيون زدالو تصاب داناي تسفازقي كتغربيع أوشت سالسان حموشتان عامتات ناصنت أقلقلوت زباوي موقعزيا نمعبال محبراو فتح سارة زقبرن معري زرقح الزلون عيو كم اتسالاسلة منيستر موقعزيا مراخبيتاتن أتو تصفى سلاسي برهانة قليسوم ቅድሚ ናጽነት 267 ኣውቶቡሳት ጥራይ ከም ዝነበራ ኣብዚ ግዜ ዝግና እቲ ቁጽሪ ናብ ልዕሊ 1900 ማዕረ ማዕሪኡ ድማ ናይ ምጽዓን ዓቕሚ ካብ ኣስታ 6000 ናብ ልዕሊ 59000 ክብ ከም ዝበለ ብምጥቃስ ኣገልግሎት መጓዓዝያ ካብ ናብን ገጠርን ከተማን ሓውሲ ከተማታትን ዓድታትን ልዕሊ ትጽቢት ከም ዝሰፍሐ ኣነጺሩ بالعلي 626 مليون نقفة 525 عبيتنا أشتون أبطبوسات كم زأتوا زحبر مينستر تصفى سلاسي كن منات صنت 26 ترايزنا برا مسمرات موقع عزياء قطر ناب 340 كلتن كب كم زبالة ونافليتهم بزي كازي أم مسرح مصفحن مسقانن ناي قطرانن حامدن صرقاتات استقبر قزي فوفري أم معبال نايتي أقل قلوتن رتعونت كفليتن عبي أستواطو كم زنوارو بمتقاس شفنا أقل قلوت موقعازيا نهلو قزياو شقر أب قمت بزقتو وكسرحالون زي ركب زولو كم زركبن مقبارن يسرح كم زولو أبريهم نأجر قلو تاكسي بزملك الدماغ المناط صنت كاب كلتميت زي بزح زنبرة قطر تاكسي أبا كلتشعن 15 ناب 11 700 10 كم بالو بزحي تقلقلتي ناب على 13 كم زعبي أرديوم بزم السرت نتداخي مزنبر أجر قلو تزباوي موقع عزيا كتما نممحياشن وحسن مقبارون ناي 385 مليون نقفا وفركم التقابر قليسوم
ሚኒስተር ተስፋ ስላሴ ስዒቡ ብጠቕላላ ልዕሊ 15,100 ደረቕን ፈሳስን ጽዕነት ዘመላልሳ መካይን ከም ዘለዋ ብምሕባር ካብዚአን 2,912 ብማሕበር ዝተጠርነፋ ዝተረፋ 12,316 ድማ ብውልቂ ዝውነና ከም ዝኾና ገሊጹ ካብዚ ወጻኢ ድማ ግብጺ ኣብ ኤርትራ ጨንፈር ዩኒቨርሲቲ ካይሮ ክትከፍት ምዃና ወሲና ከም ዘላ ተገሊጹ ኣሎ ብዛዕባ እዚ ድማ ሓደ ሓበሬታ ሒዘልኩም መጽ ኣለኹ እስኪ ናብቲ ሓበሬታ ክሕልፈኩም ግብጺ ኣብ ኤርትራ ጨንፈር ዩኒቨርሲታት ካይሮ ክትከፍት ላዕለዋይ ባይቶ ዩኒቨርሲታት ግብጺ ትማል ኣብ ዝገበሮ ኣኼባ ትምህርታዊ ምትሕግጋዝ ንምሕያል ጨንፈር ዩኒቨርሲታት ካይሮ ኣብ ኤርትራ ንክኸፍት ውሳነ የሕሊፉ እቲ ትማሊ ኣብ ሰዓታት ድሕሪ ቀትሪ ዝተዘርግሐ ሓበሬታ ላዕለዋይ ባይቶ ዩኒቨርሲታት ግብጺ ላዕለዎት ትካላት ትምህርቲ ግብጺ ናብ ዓለማዊ መድረኽ ንምስፋሕን ከምኡውን ምስ ሃገራት ኣፍሪቃ ትምህርታዊ ዝምድና ንምሕያል ዓሊሙ ጨንፈር ዩኒቨርሲቲ ካይሮ ኣብ ኤርትራ ንምኽፋት ከም ዝወሰነ ኣመልኪቱ እዚ ትማሊ ዝተመሓላለፈ ውሳነ ኣብ መንጎ ግብጽን ኤርትራን ትምህርታዊ ዝምድና ምትሕባር ብምብራኽ ጽሬቱ ዝሓለወ ትምህርታዊ ኣገልግሎት ንምዕባይ ኣብቲ ዞባ ንምስፋሕን ከምኡውን ኣብ መንጎ ክልተ ሃገራት ዘሎ ክልቲያዊ ዝምድና ዝያዳ ንምዕዛዝ ዓሊሙ ዝተወስደ ውሳነ ምዃኑ እቲ ዝተዘርግሐ ሓበሬታ ገሊጹ እዚ ውሳነ ዝተመሓላለፈ ሚኒስተር ላዕለዋይ ትምህርትን ስነ ፍልጠታዊ ምርምርን ግብጺ ዓብደልዓዚዝ ኮኖ ሳዋብ ዝተረኽበሉን ብኣቦ መምህርነት ዝመርሓሉን ስሩዕ ባይታዊ ኣኼባ ቤት ምኽሪ ዩኒቨርሲታት ግብጺ እዩ ኣብዚ ናይ ዩኒቨርሲታት ባይታዊ ኣኼባ መራሕቲ ዝተፈላለዩ ዩኒቨርሲታት ግብጺ ኣባላት ቤት ምኽሪ ከምኡውን ካልኦት ብመንገዲ ማንዛ ዝተሳተፍሉ ኣኼባ ከም ዝነበረ ዝተዘርግሐ ሓበሬታ ኣመልኪቱ ኣብቲ ኣጋጣሚ ሚኒስተር ላዕለዋይ ትምህርትን ስነ ፍልጠታዊ ምርምርን ግብጺ ዓብደልዓዚዝ ዩኒቨርሲታት ግብጺ ናብ ዓለማዊ መድረኻት ንምዝርጋሕን ላዕለዎት ትካላት ትምህርቲ ግብጺ ኣብ ወጻኢ ንምኽፋት ዝግበር ዘሎ ስራሓት ናህሩ ክውስኽ ከም ዘዘኻኸረ እቲ ዝወፅእ ሓበሬታ ኣረድዩ እቲ ሓበሬታ ቀፂሉ ብቐጥታዊ ትእዛዝ ናይ ሚኒስተር ነዚ ኣብ ወጻኢ ኣብያተ ትምህርቲ ምኽፋት ዝብል ስትራቴጂ እትከታተል ብኪላታት ትምህርቲ ዝቖመት ኮሚተ ክትምስረት መምርሒ ከም ዘመሓላለፈ ኣመልኪቱ ዩኒቨርሲቲ ካይሮ ከም ኣካል እቲ ላዕለዋይ ትካላት ትምህርቲ ግብጺ ኣብ ወጻኢ ምስፋሕ ዝብል ስትራቴጂ ሚኒስትሪ ላዕለዋይ ትካል ትምህርትን ስነ ፍልጠታዊ ምርምር ንምትግባር ኣብ ዝተፈላለየ ሃገራት ጨንፈር ዝኽፈተሉ መንገድታት ውሳነታት ክሓልፍ ጸኒሑ እዩ ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ መጋቢቱን ኣብ ደቡባዊ ኤስያ ጨንፈር ንምኽፋት ተበግሶ ከም ዝተወስደ እቲ ዝተዘርግሐ ዜና ይሕብር ከም ኣካል ናይዚ ብጽቡቕ ዝስጉም ዘሎ ዝምድና ግብጽን ኤርትራንካ ላዕለዋይ ባይቶ ዩኒቨርሲታት ግብጺ ጨንፈር ዩኒቨርሲቲ ካይሮ ኣብ ኤርትራ ክኽፈት ውሳነ የሕሊፍ ይርከብ ግብጽን ኤርትራን ኣብ ዝተፈላለዩ ጽላታት ምትሕባር ይገብራ ከም ዘለዋ ዝፍለጥ ኮይኑ ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ብሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢን ሃገራዊ ዝምድናታትን ግብጺ ተመሪሑ ኣስመራ ዝኣተወ ላዕለዋይ ልኡኽ ግብጺ ኣብ መስመር ማያዊ ጉዕዞ ስምምዕ ብምብጻሕ ክፈራረም እንከሎ ኣብ ንግዳውን ካልእ ሽርክነታዊ ምትእስሳር ከም ዘተየውን ዝፍለጥ እዩ ቅድሚ እዚ ናይ ላዕለዋይ ልኡኽ ግብጺ ናብ ኣስመራ ምምጽኡ ላዕለዋይ ልኡኽ ኤርትራ እውን ናብ ግብጺ ዕዶት ገይሩ ነይሩ እዩ ሽሞ ፍትዋት ተኸታተልትና ልምዓት ንረን ሓበሬታ ነዚ ይመስል ነይሩ ክሳብ ቀጻሊ ብሓድሽ ርዕሶ ንረኸብ ድምጻኹም ላይክ ምባር ከይትርስዑ ሰናይ ግዜ